أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فتح رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة. كان أبو عامر المدني من قبيلة الخزرج معتادا على الذكر والعبادات بسبب اختلاطه باليهود والنصارى، ولهذا السبب كان الناس يسمونه الراهب، لكنه لم يكن نصرانيا دينا. هرب هذا الشخص إلى مكة بعد وصول رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، وعندما فتحت مكة أيضا بدأ يفكر في أنه يجب عليه الآن أن يدبر خطة أخرى لإثارة الفتنة ضد الإسلام. وأخيرا غير اسمه وأسلوبه وبدأ يعيش في قرية تسمى قباء بالقرب من المدينة. وبسبب غيابه مدة سنوات طويلة وتغييره هيئته ولباسه نوعا ما، لم يعرفه أهل المدينة عموما، إلا أن المنافقين الذين وطدوا معه العلاقة كانوا يعرفونه. فخطط بالتواطؤ مع المنافقين في المدينة أن يذهب إلى الشام ويحرض الحكومة النصرانية والقبائل العربية النصرانية على شن الهجوم على المدينة. وقال لهم: ابدأوا بنشر الشائعات من جهتكم أن الجيوش الشامية على وشك شن الهجوم على المدينة، أي فليشرع المنافقون في المدينة في نشر هذه الإشاعات. فإن نجحت خطتي فسيحدث صدام بين الفريقين وستقع حرب بينهم، وإلا فربما يبادر المسلمين بالهجوم على الشام وبسبب هذه الشائعات، وبهذا تبدأ الحرب بينهم وبين حكومة قيصر وينجح مخططنا، وفي كلتا الحالتين سنكون نحن المستفيدين. هكذا قال هذا المفسد. وبعد هذا التحريض ذهب إلى الشام، وبدأ المنافقون في المدينة ينشرون فيها كل يوم أخبارا مثل: قابلتنا قافلة كذا وكذا، وأخبرتنا أن الجيش الشامي يستعد لمهاجمة المدينة. وقالوا في اليوم التالي: قابلنا أناسا من قافلة وقالوا إن الجيش الشامي سيغزو المدينة. بدأت هذه الأخبار تنتشر بشدة، حتى رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه من الأنسب أن يخرج بنفسه بالجيش الإسلامي لمواجهة جيوش الشام. كان هذا الوقت صعبا جدا على المسلمين، إذ كانت سنة قحط، وكان الحصاد والثمار في العام الماضي قليلا، والمحاصيل المتوقعة لهذه السنة لم تنبت بعد، ولم تحصد المحاصيل بعد. كان الوقت نهاية شهر أيلول أو بداية تشرين الأول عندما خرج النبي صلى الله عليه وسلم لهذه الحملة. أما المنافقون فكانوا يعلمون أن هذه كانت مكيدتهم الشريرة التي خططوها، وأنهم هم الذين دبروا كل هذا المكر، لأنه حتى إذا لم يهاجم الجيش الشامي فسيقاتل المسلمون الشاميين ويهلكون.
كانت وقائع معركة مؤتة أمامهم، حيث واجه المسلمون آنذاك جيشا كبيرا جدا، ولم ينجوا إلا بصعوبة بالغة بعد تكبد خسائر كبيرة. والآن أراد المنافقون أن يروا بأعينهم مشاهد مؤتة أخرى يقتل فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم والعياذ بالله بحسب زعمهم. فمن جهة كان المنافقون ينشرون يوميا أخبارا بأننا علمنا من مصدر كذا أن العدو سيهاجم، وعلمنا من مصدر كذا أن الجيوش الشامية قادمة. ومن جهة أخرى كانوا يخوفون الناس بأن مواجهة جيش بهذا الحجم ليست سهلة، فيجب ألا تخرجوا للحرب. كان غرضهم من هذه التصرفات أن يخرج المسلمون لشن الهجوم على الشام، لكن بأقل عدد ممكن حتى تكون هزيمتهم مؤكدة، أي إذا كان المسلمون بعدد قليل فستكون هزيمتهم مؤكدة. على أي حال، بعد أن درس النبي صلى الله عليه وسلم الظروف والوقائع في ضوء الأخبار الواردة، توصل إلى نتيجة أنه إذا تأخر صلى الله عليه وسلم في مواجهة الروم أو أعطاهم فرصة لدخول المناطق الكائنة تحت نفوذ المسلمين، فإن أضرار ذلك ستكون أكبر. لذلك قرر صلى الله عليه وسلم رغم الضيق والشدة أنه بدلا من إعطاء الروم مهلة للتقدم، يجب الخروج إلى أراضيهم والخوض في معركة حاسمة ضدهم. ذكر سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه هذه الوقائع في موضع آخر على النحو التالي: لما وصلت هذه الشائعات إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، أصدر أمرا بأنه بدلا من أن يهاجمنا الروم ويغزونا، يجب علينا أن نصل إلى الحدود ونوقفهم هناك، فأمر المسلمين بالاستعداد لذلك. لقد قدمت أولا مرجعا من كتاب التاريخ، وهذا الجزء اليسير هو ملخص كلام المسيح الموعود عليه السلام. على كل حال، كان النبي الكريم صلى الله عليه وسلم يحافظ على سرية الحملات العسكرية نوعا ما، لكن بعد حملة خيبر أعلن عن حملة تبوك إعلانا عاما، وحث على الاستعداد مع بيان صعوبات الطريق وكثرة العدو. هذا ما روي في صحيح البخاري. وفي الوقت نفسه أرسل النبي صلى الله عليه وسلم رجالا إلى مكة والقبائل العربية الأخرى لكي ينضموا إلى الجيش. ومن جهة أخرى أكد على الموسرين أن ينفقوا أموالهم في سبيل الله. أرسل النبي صلى الله عليه وسلم رسالة إلى مختلف القبائل للمشاركة في الحرب، وأرسل إليهم سفراءه أيضا كما سبق ذكره. فأرسل صلى الله عليه وسلم بريدة بن حصيب رضي الله عنه إلى قبيلة بني أسلم، وأبا رهم الغفاري رضي الله عنه إلى قومه بني غفار، وأبا واقد الليثي رضي الله عنه إلى قومه ليث، وأبا جعد الضمري رضي الله عنه إلى قومه، وأرسل رافع بن مكيث رضي الله عنه إلى جهينة، ونعيم بن مسعود رضي الله عنه إلى أشجع، وبديل بن ورقاء وعمر بن سالم وبصر بن سفيان رضي الله عنهم إلى بني كعب بن عمرو، وأرسل عباس بن مرداس رضي الله عنه إلى بني سليم. كان في المدينة في ذلك الوقت جو من الخوف والرهبة الشديدتين سائدا، وسبب ذلك أن عدوا قويا قد يهاجم في أي وقت. فبحسب رواية في صحيح البخاري، يروي عمر رضي الله عنه أننا كنا نتحدث فيما بيننا أن ملكا غسانيا قد ناعل خيله لنغزوه، أي أنه قد أتم استعداده بالكامل. وفي رواية أخرى في البخاري قال عمر رضي الله عنه: كنا نخاف ملكا غسانيا، وقيل لنا إنه يستعد لمهاجمتنا، وفي هذه الظروف امتلأت صدورنا خوفا. ومع ذلك ظهر للعيان استعداد الصحابة رضي الله عنهم ومشاهد إيمانهم التي تزيد المرء إيمانا. وقد ورد في تفصيل ذلك أنه إلى جانب هذا الخوف والرهبة
كانت المدينة تواجه عندئذ مجاعة شديدة، وكانت المحاصيل والثمار على وشك النضج. ففي ظل هذه المجاعة كان الناس يفكرون ويستعدون لحصاد محاصيلهم حتى أعلن الخروج للجهاد. كان الحر شديدا والمسافة تمتد إلى مئات الأميال، وزد على ذلك قلة الزاد. مع وجود كل هذه المشاكل، ولكن عندما أعلن النبي صلى الله عليه وسلم عن الخروج للجهاد، بدأ الصحابة الذين كانوا يمثلون صورة متجسدة للإخلاص والوفاء بالاستعداد للسفر، تاركين محاصيلهم الجاهزة وثمارهم الناضجة وراءهم، مع أن الاستعداد لمثل هذه الرحلة الطويلة لم يكن أمرا سهلا لهؤلاء الصحابة المخلصين الفقراء. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم على علم تام بالمصاعب الماثلة للعيان في ذلك الوقت. حث النبي صلى الله عليه وسلم على التضحية المالية بوجه عام، وحث الأغنياء على الإنفاق في سبيل الله وتوفير المطايا قائلا: من جهز جيش العسرة فله الجنة، أي من سلح جيش تبوك بالعدة والعتاد والسلاح فله الجنة. وأول من جاء بالمال بهذه المناسبة كان سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وجاء بكل ما في بيته من المال، وكان 4000 درهم. فسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تركت شيئا لأهل بيتك؟ فقال: تركت لهم الله ورسوله. وفي رواية ذكر سيدنا عمر رضي الله عنه قصته فقال: قال لنا رسول الله: تصدقوا، وكان عندي يومئذ مال، فقلت في نفسي: إذا كان لي أن أسبق أبا بكر رضي الله عنه في هذا اليوم سأسبقه. فلما أحضرت للنبي صلى الله عليه وسلم نصف مالي سألني: ماذا تركت لأهلك؟ فقلت: قد تركت لهم مثل ما جئت به. أما أبو بكر رضي الله عنه فكان قد جاء بكل ما كان عنده، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ماذا تركت لأهلك يا أبا بكر؟ قال: تركت لهم الله ورسوله. فكان قد سأله أمام عمر رضي الله عنه، فلما قال أبو بكر رضي الله عنه: إني قد تركت لهم الله ورسوله، قال عمر رضي الله عنه: والله لن أقدر على أن أسبقه في شيء. لقد ذكر سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه أيضا ذلك بكلماته فقال: يقول سيدنا عمر رضي الله عنه: إني قد خطر ببالي في أحد أيام الجهاد أن أبا بكر دوما يسبقني، واليوم سأسبقه. فتوجهت بهذه الفكرة إلى البيت، وأخرجت نصف مالي وجئت به لأقدمه للنبي صلى الله عليه وسلم. وتلك كانت الفترة عصيبة جدا للإسلام والمسلمين، لكن أبو بكر الصديق رضي الله عنه أحضر كل أمواله وممتلكاته وقدمها بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فسأله النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، ماذا تركت لأهلك في البيت؟ فأجاب: تركت لهم الله ورسوله. وعند سماع هذه الإجابة قال عمر رضي الله عنه: لقد شعرت بالخجل الشديد، وأدركت أني بذلت اليوم كل جهدي لأفوق أبا بكر، ولكن أبو بكر سبقني اليوم أيضا. هناك رواية عن تضحية عثمان المالية عن عبد الرحمن بن خياب قال: شهدت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يحث على جيش العسرة، فقام عثمان بن عفان فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، علي 100 بعير بأحلاسها وأقتابها في سبيل الله. ثم حض على الجيش، فقام عثمان بن عفان فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، علي 100 بعير بأحلاسها وأقتابها في سبيل الله. ثم حض على الجيش، فقام عثمان بن عفان فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، علي 300 بعير بأحلاسها وأقتابها في سبيل الله. فأنا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينزل عن المنبر وهو يقول:
ما على عثمان ما عمل بعد هذه، ما على عثمان ما عمل بعد هذه. खड़े हुए और अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे ज़िम्मे 300 ऊँट उनके पालानों और कजावों समेत अल्लाह के राह में। وفي رواية أخرى عن عبد الرحمن بن سمرة قال: جاء عثمان إلى النبي صلى الله عليه وسلم ب1000 دينار حين جهز جيش العسرة فينثرها في حجره. قال عبد الرحمن: فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقلبها في حجره ويقول: ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم مرتين. एक दूसरी रिवायत में है, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन समुरा ने बयान किया कि हज़रत उस्मान ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में 1000 दिनार पेश किए जब उन्होंने जैश उसरा की तैयारी करवाई। وفي رواية بعث عثمان في تلك المناسبة ب10,000 دينار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم لعثمان فقال: غفر الله لك يا عثمان ما أسررت وما أعلنت، وهو كائن إلى يوم القيامة، ما يبالي ما عمل بعدها. एक रिवायत के मुताबिक हज़रत उस्मान ने इस मौके पर 10,000 दिनार अता किए तो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान के लिए ये दुआ की, गफ़र अल्लाह लका या उस्मान मा असररता व मा अलनता व मा हुवा काइनुन इला। وبحسب رواية قدم عثمان لهذه الغزوة 1000 بعير و70 فرسا. وفي رواية دعا النبي صلى الله عليه وسلم لعثمان في تلك المناسبة قائلا: اللهم ارض عن عثمان فإني عنه راض. वो जो भी अमल करे उसे कोई फिक्र नहीं होनी चाहिए। एक रिवायत के मुताबिक يروي ابن إسحاق أن عثمان بن عفان رضي الله عنه أنفق في غزوة تبوك نفقة عظيمة لم ينفق أحد مثلها. عندما عادت قافلة تجارية لعثمان رضي الله عنه من بلاد الشام محملة بأرباح وفيرة، تولى تمويل ثلث جيش الغزوة كاملا، وقال: أنا سأتحمل نفقات ثلث الجيش. فجهز عثمان الجيش بما يزيد عن 10,000 مقاتل، واهتم بأن يكون لكل جندي حتى أصغر الأشياء مثل حزام أيضا من أمواله، وقد بلغت نفقاته على هذا التجهيز 10,000 دينار، وهذا المبلغ كان منفصلا عن البعير والفرس التي قدمها. إضافة إلى ذلك قدم عثمان للنبي صلى الله عليه وسلم 1000 بعير و100 فرس و1000 دينار وسائر العتاد والتجهيزات، وهذه 1000 دينار كانت منفصلة عن 1000 دينار التي أنفقها على تجهيز 10,000 من الجنود. وفي تلك المناسبة جاء عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه ب100 أوقية، وفي رواية 200 أوقية. هذه الأوقية أيضا وزنها يعادل 222.44 غرام، أي قدم ما يقارب 12,247 غرام أو 24,494 غراما من الفضة، أي حوالي كيلوغرام وربع أو كيلوغرامين ونصف من الفضة إذا نظرنا إلى أيامنا هذه. قال عثمان بن عفان وعبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنهما كانا خزينتين من خزائن الله في الأرض ينفقان في طاعة الله تعالى، لأنهما قدما مالا كثيرا. وبحسب رواية قدم عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه 400 أوقية من الفضة، أي 48,988 غراما تقريبا. وقال البعض قدم 900 بعير أيضا. باختصار ورد ذكر تضحيات كبيرة. وفي رواية جاء عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: عندي 8,000 درهم، أمسكت 4,000 لأهلي وأعطي 4,000 لك. فدعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبركة قائلا: بارك الله لك فيما أمسكت وفيما أعطيت. قدم عاصم بن عدي رضي الله عنه 70 وسقا من التمر،
والوسق 60 صاعا، والصاع يكون 3 كيلوغرامات، وبذلك 70 وسقا يساوي 12,600 كيلوغراما تقريبا. والذين جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم بأموال كبيرة منهم عباس بن عبد المطلب، طلحة بن عبيد الله، سعد بن عبادة، ومحمد بن مسلمة رضي الله عنهم. قال المسيح الموعود عليه السلام: كان زمن ضحى الناس فيه بأنفسهم وأرواحهم كالأنعام من أجل الدين الإلهي، فقد ضحى سيدنا أبو بكر رضي الله عنه أكثر من مرة بجميع ممتلكاته حتى لم يبق إبرة في البيت. وكذلك سيدنا عمر وعثمان رضي الله عنهما قدما بحسب ساعتهما بانشراح وانبساط. وعلى هذا القياس استعد كل الصحابة بحسب مراتبهم للتضحية بأنفسهم وأموالهم من أجل الدين الإلهي. ثم قال عليه السلام: يقول الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وكان الصحابة ينفقون لنيل البر. قال حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه: أحيانا باع الصحابة أثاث بيوتهم لسد نفقات الجهاد، بل نجد أيضا أنهم باعوا أحيانا ممتلكاتهم لإنفاق المال على سد حاجات الآخرين، أي المجاهدين. فذات مرة خرج النبي صلى الله عليه وسلم من بيته وقال أن جيشنا سائر لمهمة الفلانية، ولكن المؤمنين ليس عندهم شيء من الزاد لهذا السفر، فهل منكم من ينفق عليهم وينال الثواب؟ فما أن سمعه عثمان رضي الله عنه حتى قام وقدم للنبي صلى الله عليه وسلم كل ما يملك من المال لسد حاجات المسلمين والمجاهدين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عثمان اشترى الجنة. لقد قال خليفة المسيح الثالث رضي الله عنه ذات مرة في خطبة وهو يتحدث عن التضحيات المالية: ذات مرة كانت هناك حاجة ماسة لكثير من الأموال من أجل تجهيزات الحرب، وكانت الأيام أيام عسر، والأيام دول، يوم يسر ويوم عسر، فكانت تلك الأيام أيام ضيق وعسر، ومست الحاجة إلى المال لسد نفقات الحرب. وذكر النبي صلى الله عليه وسلم هذه الحاجة أمام الصحابة وحثهم على التضحية بأموالهم، فجاء أبو بكر رضي الله عنه بكل ماله، وجاء عمر رضي الله عنه بنصف ماله، وعرض عثمان على النبي صلى الله عليه وسلم أنه سيتكفل بتجهيز 10,000 صحابي، كما قدم 1000 جمل و70 حصانا. وكذلك قام جميع الصحابة المخلصين بتضحيات مالية بقدر وسعهم، فأتى الله بنتائج طيبة لما ضحوا به. إنه لمن فضل الله العظيم علينا أن أبناء الجماعة الأحمدية يدركون أهمية التضحيات المالية، وإني أسرد عليكم قصصا بهذا الصدد في مناسبات كثيرة، والحق أن بعضهم يضحون بكل ما يملكون. فعلى الأثرياء أن يجعلوا قدوة أبي بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم نصب أعينهم لرفع مستوى تضحياتهم. إن الفقراء ومتوسط الحال يقدمون هذه التضحيات، كم من الأثرياء الذين يقدمون تضحيات عالية المستوى بفضل الله تعالى، ولكن يوجد بين الأثرياء من هم ضعفاء في هذا المجال، فيجب عليهم أيضا أن يتقدموا للإنفاق في سبيل نشر الدين، فعندهم الفرصة في هذا الزمان لتقديم هذه التضحيات. على كل حال، لقد قدم الصحابة قدر وسعهم قليلا أو كثيرا، وزودوا الجنود والفقراء بالرواحل والسيوف وغيرها من آلات الحرب. ورد أن بعض فقراء الصحابة والصحابيات جاءوا بمد أو مدين من الغلال وقلوبهم باكية أن ليتهم يملكون أكثر من ذلك فينفقون في سبيل الله. وكان المنافقون يسخرون منهم قائلين إن هؤلاء يريدون أن يهزموا قيصر بهذه الحفنة من الغلال، علما بأن المد مكيال بقدر الحفنة. فقال الله تعالى في هؤلاء: الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم، سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लज़ीना यल्मिज़ूनल मुतव्विईना मिनल मोमिनीना फ़िस्सदक़ात वल्लज़ीना ला यजिदूना इल्ला जुहदहुम फयस्खरूना मिनहुम सखिरल्लाहु मिनहुम वलहुम अज़ाबुन अलीम। वो लोग जो وكان أبو عقيل رضي الله عنه من الصحابة الذين أنفقوا ما كسبوه بالجد والكد من الأجرة، فإنه ظل طوال الليل يستقي الماء من البئر على الأجرة لأحد الناس، فحصل على صاعين من التمر. الصاع يساوي قرابة 2 كيلوغرام، أي أنه حصل على حوالي 5 كيلوغرام من التمر، فاحتفظ بصاع لأهله وقدم صاعا للنبي صلى الله عليه وسلم. هذه غاية ما كان قد استطاع من التضحية. لقد قال حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه: ذات مرة دعا النبي صلى الله عليه وسلم للإنفاق في سبيل الله تعالى، فذهب أحد فقراء المسلمين واستقى لأحد الماء من البئر على الأجرة، فأتاه نصف كيلوغرام أو أكثر قليلا من الحبوب، فجاء بها الصحابي وتبرع بها، مع أن الحاجة عندها كانت إلى الآلاف من الأموال. فضحك المنافقون وقالوا ساخرين: انظروا إلى تجهيزاتهم للحرب. وكان هذا عند غزوة تبوك التي كانت ضد الروم، وكانت الدولة الرومية عندها كالدولة الإنجليزية اليوم، علما بأنه عندما قالت حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه هذا الكلام كان الإنجليز يحكمون العالم كله تقريبا، فلمحاربته تلك الدولة الرومية العظيمة جاء ذلك الصحابي بحفنة من شعير، فسخر منه المنافقون. ولما علم رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك قال: ما يدري هؤلاء ما هي قيمة هذا الشعير عند الله. الحق أن تلك الحفنة من الشعير هي التي جعلت المسلمين ينتصرون وجعلت الروم ينهزمون، ولم يهزم بها المسلمون الروم فقط، بل هزموا أيضا الدولة الفارسية التي كانت بمثل الدولة الرومية قوة ومنعة. ونجد بهذا الصدد قصة عجيبة لصحابي. وكما ذكرت من قبل كان الصحابة المخلصون يسعون جهدهم بشكل أو بآخر للمشاركة في تجهيزات هذا السفر وهذه التضحية المالية. كان أغنياؤهم يعطون أموالهم في هذا السبيل، بينما كان فقراءهم الذين لا يملكون مالا يعملون للناس على الأجرة ويقدمون ما يكسبونه من أجرة زهيدة. وفي مثل هذا الظرف نجد قصة الصحابي عروة بن زيد رضي الله عنه، حيث تصرف تصرفا عجيبا بريئا وفريدا من نوعه ودلا على عظيم إخلاصه. كان مخلصا ولكنه كان فقيرا ولم يكن يملك شيئا ينفقه، كما أنه لم يكن قادرا على أن يشهد الجهاد، فقام من الليل فصلى من ليلته ما شاء الله، ثم بكى وقال: اللهم إنك أمرت بالجهاد ورغبت فيه، ثم لم تجعل عندي ما أتقوى به، ولم تجعل في يد رسولك ما يحملني عليه حتى أخرج وأقاتل، وإن نبيك قد دعا إلى التضحية بالمال ولا أقدر على ذلك أيضا، غير أني أتصدق على كل مسلم بكل مظلمة أصابني فيها في مال أو جسد أو عرض. ثم أصبح هذا الصحابي مع الناس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال صلى الله عليه وسلم: أين المتصدق بعرضه هذه الليلة؟ فلم يقم أحد، ثم قال: أين المتصدق فليقم؟ فقام إليه عروة رضي الله عنه وأخبره الخبر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبشر، فوالذي نفسي بيده لقد كتبت في الزكاة المتقبلة. يا له من أسلوب رائع ودال على عظيم إخلاصه وحماسه للتضحية، فإن الله العليم بما في القلوب والخبير بكل الأمور والظروف قد تقبل إخلاصه كما أخبر بذلك نبيه صلى الله عليه وسلم. وإن النساء أيضا لم يتأخرن في التضحية بهذه المناسبة، بل قدمت الصحابيات حليهن لتجهيزات الحرب. فقد قالت أم سنان الأسلامية: لقد رأيت ثوبا مبسوطا بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيت عائشة رضي الله عنها،
فيه مسك ومعاضد وأساور وخلاخل وأقرطة وخواتيم وخدمات، مما يبعث به النساء يعن به المسلمين في جهازهم. على كل حال، هكذا كان إخلاص المؤمنين الصادقين في هذه المناسبة. أما المنافقون فسعوا بكل ما في وسعهم لإفشال المسلمين، والحق أن سعيهم هذا كان بمنزلة آخر حيلة ومؤامرة من قبلهم، وكانوا موقنين تماما بنجاحهم فيها. كانوا على يقين بأن المسلمين سوف يخرجون في هذا السفر الطويل إلى الشام من جهة، ومن جهة أخرى كان عندهم يقين شيطاني بأن النبي صلى الله عليه وسلم لن يقدر على العودة إلى المدينة والعياذ بالله. لذا كانوا يبذلون كل جهدهم لتقليل عدد المسلمين الذين يخرجون مع النبي صلى الله عليه وسلم، معتقدين أنه كلما قل العدد كان الجيش أضعف، وكانت هزيمته وموت أفراده مؤكدين. لذا بدأوا يبالغون في وصف صعوبة الظروف الحالية ومشقات السفر. بدأوا يخيفون المسلمين وظلوا يغوونهم بالتخلف عن الجهاد بحجج مختلفة، مثل الحرارة الشديدة وطول المسافة وقلة وسائل النقل. كما أن معظم سكان المدينة كانوا يعملون في الزراعة، وكانت محاصيلهم جاهزة، وكانت هذه المحاصيل في أيام القحط. ثم كانوا يقولون للمسلمين في كل مكان في المدينة: إنكم لا تعلمون مدى قوة وشراسة الجيش الذي ستواجهونه. القتال معهم ليس بالأمر السهل. إن نراكم إما أن تقتلوا أو تصبحوا جميعا أسرى لهم. هذا كان قول المنافقين. على الرغم من أن هذه الدعاية من المنافقين لم تؤثر على المؤمنين المخلصين من الدرجة العالية، إلا أن بعض ضعفاء الإيمان خافوا لدرجة أنهم بدأوا يقدمون أعذارا مختلفة للتخلف عن الخروج للجهاد. وكان الغالبية من هؤلاء الذين قدموا الأعذار من المنافقين أنفسهم. يقول القرآن الكريم من دعاية المنافقين وأعذارهم للتخلف: فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، وقالوا لا تنفروا في الحر، قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون، فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. جہاد سے پیچھے چھوڑے ہوئے منافق اللہ کے رسول کے حکم کے خلاف چل کر اپنی جگہ بیٹھ رہنے پر بہت خوش ہیں، اور انہوں نے اپنی جانوں اور اپنے مالوں کے ساتھ جہاد کرنے. وبحسب الروايات فقد كان هؤلاء يحضرون النبي صلى الله عليه وسلم ويقدمون عذرا بعد التخلف عن الجهاد ويستأذنونه لعدم الخروج، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يسمح لهم. كان هناك أكثر من 80 شخصا قدموا أعذارا وحيلا مختلفة للحصول على إذن بعدم الذهاب إلى الجهاد. وكان هؤلاء غير المنافقين الذين كانوا مع عبد الله بن أبي. لقد كشف الله تعالى في القرآن الكريم حقيقة أعذار المنافقين هذه، موضحا أن تخلفهم كان بسبب ضعف إيمانهم وأنهم كاذبون في أعذارهم. وعندما نزلت الآيات بشأنهم كان فيها تنبيه للجميع في المستقبل أنه عندما يصدر الإمام نداء أو يدعو إلى شيء فإن تلبيته تتطلب المضي قدما والاستعداد قدر الإمكان للمشاركة بكل الطرق المتاحة. يقول الله تعالى: لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم
والله يعلم إنهم لكاذبون. عفى الله عنك، لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم، والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولا أوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سمعون لهم والله عليم بالظالمين. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره اللهم بعاصهم وثبتهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولا أوذوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. اگر فاصلہ نزدیک کا ہوتا اور سفر آسان ہوتا تو وہ ضرور تیرے پیچھے چلتے، لیکن مشقت اٹھانا ان سے بہت دور ہے۔ وہ ضرور اللہ کی قسمیں کھائیں گے کہ اگر ہمیں توفیق ہوتی تو ہم ضرور تمہارے ساتھ نکلتے۔ وہ اپنی ہی جانوں کو ہلاک کر رہے ہیں اور اللہ جانتا ہے کہ یہ یقیناً جھوٹے لوگ ہیں۔ اللہ تو اس سے درگزر کرے، تو نے انہیں اجازت ہی کیوں دی یہاں تک کہ ان لوگوں کا تجھے اچھی طرح پتہ لگ جاتا جو سچ کہتے تھے اور تو جھوٹوں کو بھی پہچان لیتا۔ جو لوگ اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لاتے ہیں وہ تجھ سے اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ساتھ جہاد کرنے سے رخصت نہیں مانگتے، اور اللہ متقیوں کو خوب جانتا ہے۔ صرف وہی لوگ تجھ سے رخصت طلب کرتے ہیں جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان نہیں رکھتے اور ان کے دل شک میں مبتلا ہے اور وہ اپنے شک میں متردد پڑے ہوئے ہیں۔ اور اگر ان کا جہاد پر نکلنے کا ارادہ ہوتا تو وہ ضرور اس کی تیاری بھی کرتے، لیکن اللہ نے پسند ہی نہیں کیا کہ وہ اس اعلیٰ مقصد کے لیے اٹھ کھڑے ہوں، اور اس نے انہیں وہیں پڑا رہنے دیا اور انہیں کہا گیا بیٹھے رہنے والوں کے ساتھ۔ اگر وہ تم میں شامل ہو کر جہاد پر نکلتے تو بدنظمی کے سوا تمہیں کسی چیز پہ نہ بڑھاتے اور تمہارے درمیان تیز سواریاں دوڑاتے، تمہارے لیے فتنہ چاہتے ہوئے۔ لقد بين الله تعالى حال المنافقين في هذه السورة وقال للنبي صلى الله عليه وسلم: إنك قد قبلت أعذارهم الكاذبة، لو أنك لم تقبلها ولم تأذن لهم بالتخلف عن الغزوة لكان نفاقهم قد انكشف للجميع وظهر علانية. إنهم ما كانوا ذاهبين إلى الجهاد على أي حال. على كل يقول الله تعالى إن عدم ذهابهم هو الأصلح، لأنهم لو ذهبوا مع الجيش لارتكبوا أثناء القتال تصرفات تلحق الضرر بالمسلمين. على كل حال لم تظهر النتائج التي كان يريدها هؤلاء المنافقون. سأذكر المزيد من تفاصيل هذا الموضوع لاحقا بإذن الله تعالى.
ذكرت في الخطبة السابقة الهجوم الذي وقع على مسجدنا في ربوة، وأرجو أن تدعوا للخدام الأحمديين الجرحى أن يمن الله تعالى عليهم بالشفاء التام ويحفظهم جميعا من كل تعقيد، فقد تظهر أحيانا مضاعفات لاحقة من جراء هذه الحوادث. في الوقت الراهن فإن 3 من الخدام قد أصيبوا بجروح أكثر خطورة ولا يزالون في المستشفى تحت العلاج، أما 5 الآخرون فقد تمت معالجتهم وعادوا إلى منازلهم، لكن جروحهم تحتاج إلى وقت حتى تندمل تماما. شفاهم الله تعالى جميعا شفاء كاملا، وحفظ جميع أفراد الجماعة من كل شر وضرر في كل مكان في المستقبل. بعد صلاة الجمعة سأصلي صلاة الغائب على السيد سام علي نينا من جزيرة مارشال أيلندا. توفي مؤخرا عن عمر يناهز 83 سنة في كاليفورنيا بالولايات المتحدة الأمريكية. إنا لله وإنا إليه راجعون. تعرف على الإسلام لأول مرة من خلال الداعية الحافظ جبريل سعيد. دخل الإسلام نتيجة جهوده الدعوية في الثمانينيات من القرن الماضي، وقبل الإسلام والأحمدية. واجه معارضة شديدة، لكنه ثبت على إيمانه بصبر واستقامة عظيمة. ذات مرة عندما وصف أحد السيناتورات الإسلام في البرلمان بأنه دين غير قانوني ومرتبط بالإرهاب، كتب السيد سام بجرأة وشجاعة نادرة رسالة في الصحف المحلية يقول فيها: نحن مسلمون أحمديون وليس لنا أي علاقة بالإرهاب. كان تصريحه القوي هذا سببا لتقوية الجماعة. حاول هذا السيناتور تمرير قانون ضد الإسلام، لكن بفضل جهود السيد سام لم يتمكن من ذلك. كان السيد سام شخصية مؤثرة وبارزة في المجتمع المحلي. يقول السيد فلاح الدين شمس نائب الأمير في أمريكا: حظيت بفرصة العمل في جزيرة مارشال أيلندا لمدة 5 سنوات. كنت أزورها لأن الجزيرة تتبع الولايات المتحدة. دخل السيد سام الأحمدية على يد الحافظ جبريل. في البداية كانت هناك 4 أو 5 أسر أحمدية فقط، وكانت الجماعة صغيرة جدا، بل لم تكن مسجلة رسميا. لكن من خلال جهود السيد الحافظ والسيد سام تم تسجيل الجماعة رسميا. عندما غادر السيد الحافظ ظلت الجماعة دون مرب لفترة طويلة جدا. في هذه الأثناء تولى السيد سام بنفسه رعاية الجماعة حتى وفاته، واستمر في التبليغ والدعوة، ولم يدع سمعة الجماعة تتدهور قط. كان يتعاون مع الجماعة بحماس شديد. كلما أرسلت وفود من المركز كان يساعدها بسخاء وتفان. كان دائما يتقدم ويقوم بأعمال مثمرة ومفيدة. يحتل السيد سام المقام الأول في تأسيس الجماعة في جزيرة مارشال أيلندا. معظم المعايدين الجدد قبلوا الأحمدية نتيجة جهوده. كان رئيسا للجماعة في جزيرة مارشال أيلندا. يقول السيد شمس: عندما ذهبت لتأسيس دار التبليغ في جزيرة كوس راي ساعدني السيد سام هناك. كان له بعض الأصدقاء الذين ساعدوا، وبفضل الله تم شراء مكان وبناء دار التبليغ هناك. ساهم السيد سام بنفس الطريقة في تأسيس دار التبليغ في قريباتي وفي مكان آخر أيضا. يقول: سألت السيد سام مرة: ما السبب وما العمل الصالح الذي استحققت به أن تحظى بفرصة تأسيس الجماعة في 3 جزر؟ فأجاب بتواضع عظيم: هذا كله من فضل الله تعالى، لا فضل لي فيه البتة. يقول السيد قاسم شودري الداعية في جزيرة مارشال أيلندا: رغم العقبات والصعوبات ظل السيد سام ثابتا على إيمانه. قام هو وزوجته بتضحيات جسيمة. من بين هذه التضحيات أن وقفت زوجته قطعة أرض وتبرعت بأرضها الخاصة،
وعليها تم بناء أول مسجد في جزيرة مارشال آيلاند اليوم. أما بخصوص قصة إسلامه بكلماته الخاصة فهي كما يلي. يقول: في عام 1987 كنت أنا وزوجتي واسمها ميري نقيم في أحد الفنادق في لونغ آيلاند، وفي صباح أحد الأيام خرجنا من الغرفة فرأيت رجلا إفريقيا طويلا، سلمت عليه فرد السلام وتعرفنا، فعلمت أنه الحافظ جبريل سعيد، وكان المبلغ الأول في ميكرونيزيا. على أي حال استمرت اللقاءات بيننا وتقوت العلاقة، وبدأ هو يدعوني إلى الإسلام وبين لي آيات من الكتاب المقدس، وقال إن في الإنجيل بشارات بقدوم نبي بعد عيسى عليه السلام، وقد أدهشني أن هذه ليست آية واحدة بل آيات عديدة، حتى إن عيسى عليه السلام نفسه يقول في العهد الجديد: علي أن أذهب وسيرسل بعدي آخر. الإصحاح يوحنا رقم 16 الآية 7. बाहर निकला तो एक लंबे अफ्रीकी शख्स को देखा। मैंने सलाम किया, उन्होंने सलाम किया और तारुफ हुआ तो पता लगा वो हाफिज जिब्राइल सईद साहब हैं। पहले मुबल्लिग थे माइक्रोनेशिया के। बहरहाल मुलाकातें होती रहीं, ताल्लुकात बढ़ते रहे। उन्होंने इस्लाम की तबलीग की इन्हें। يقول: كانت هذه الحقائق لم أسمع بها من قبل، وشرحها لي الحافظ جبريل بكل وضوح، وكان يستشهد بكل شيء من الكتاب المقدس حتى شرح الله صدري ورأيت الحق ومال قلبي إلى الإسلام فاعتنقت الإسلام. ويقول: عندما اعتنقت الإسلام وذاع الخبر قال بعض المسؤولين الحكوميين: لن نسمح للإسلام أن ينتشر في جزيرة مارشال. فاتصلت بحافظ جبريل لكنه كان قد غادر المنطقة، فقال لي: لا تقلق، الله سيفتح لك الأبواب. ثم يقول: لقد فتح الله الأبواب فعلا. ففي يوم من الأيام بينما كنت في البيت جاء رجل من مكتب النائب العام وقال لي: لقد تمت الموافقة على تسجيل جماعتكم. بينما كان بعض الكبار يحاولون المنع جعل الله الأسباب تتيسر حتى نالت الجماعة التسجيل الرسمي، وقد أرسلت نسخة من ذلك فورا إلى حافظ جبرائيل. ويقول: مع مرور الوقت أدركت أن الأحمدية متميزة عن سائر المسلمين، وكنت فخورا جدا بذلك. كان قلبي دائما يهمس لي بأنني أحمدي مسلم، وشعرت بالفخر لذلك. يقول: لم يأتي أي مبلغ إلى هنا لمدة 20 عاما، وكنت قلقا للغاية، فقال لي الحافظ جبريل: استمر في مراسلة خليفة الوقت الحالي وسيجعل الله لك سببا. وبالفعل في عام 2004 وصلتني توجيهات من المركز بأن شخصا غريبا سيأتي، فاذهب لاستقباله في المطار. يقول: ذهبت إلى المطار، وبعد قليل خرج رجل مبتسما وسألني عن اسمي، فقلت: سام. فقال لي: اسمي كوثر. وكان هو الأستاذ إنعام الحق كوثر. ومنذ ذلك اليوم أصبحنا كالأخوين. سافرنا معا إلى سراي وكوسراي وبومبي، وأقمنا هناك أسبوعا، وعندما افترقنا كان شعورنا كأننا نعرف بعضنا منذ زمن طويل، وكانت هذه هي الأخوة الإسلامية الحقيقية. يقول: بفضل الله بعد أن أصبحت مسلما امتلأ قلبي بالسكينة وروحي بالاطمئنان. لقد غيرتني الصلاة تماما، حتى إن زوجتي لاحظت هذا التغير في. ومنذ ذلك الوقت كلما احتجت شيئا دعوت الله فاستجاب لي فورا. لقد رأيت نصرته بأم عيني مرات عديدة، وكنت في كل دعاء أحمده وأشكره. وتقول حفيدته جوليا: كان مسلما مخلصا جدا يستمد من إيمانه الطمأنينة والقوة.
كان يقضي معظم وقته في العبادة ويحب تلاوة القرآن الكريم حبا شديدا، وكان يقرأ كتبا إسلامية متنوعة، وكثيرا ما كنا نجده غارقا في التفكير العميق والتأمل. نسأل الله تعالى أن يغفر له ويرحمه، وأن يوفق أفراد أسرته الذين لم يعتنقوا الأحمدية بعد، لأن يلهمهم الله ذلك حتى تكون ذريته من الأحمديين. مختلف اسلامی کتب کا مطالعہ کر رہے ہوتے تھے. اکثر ہم نے انہیں گہری سوچ اور فکر میں ڈوبا ہوا پایا ہے. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے. اور ان کے خاندان کے کچھ لوگ احمدی نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں بھی توفیق دے کہ ان کی نسل میں سے وہ بھی احمدی ہو جائیں. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.